السلام عليكم أعزائي التلاميذ والتلميذات، نتمنى تكونوا بألف خير. نتمنى تكونوا بديتوا البريباراسيون ديالكم باش تكونوا في امتحان ناضي إن شاء الله. اليوم غادي نشوف معكم لو كونت دو برودوي اي شارج سي بي سي أو ما معروف ب سي بي سي. شنو هو سي بي سي؟ Le compte de produits et charges se compose de différents produits collectés et de différentes charges supportées par l'entreprise. CPC كيتكون من مختلف لي برودوي المنتوجات اللي كنجمعو و لي شارج والخسائر اللي كتستحملهم الشركة au cours de son exercice على طول l'exercice العام التجاري ديالها. Il nous indique l'origine du résultat dégagé par l'entreprise. هاد CPC كيورينا المصدر ديال هاديك الريزولتا اللي حققات هاديك النتيجة اللي حققات الشركة. Présentation schématique du CPC. عندنا لي شارج كيكونوا في اليسار وعندنا لي برودوي كيكونوا في اليمين. بالنسبة لي شارج كينقسموا أربعة ديال لي شارج بلس لامبو. عندنا لي شارج ديكسبلواتاسيون، لي شارج فينونسيير، لي شارج نون كورونت اي لامبو سور لو ريزولتا. وإلا كان شي بينيفيس و امبو سور لو بينيفيس، والريزولتا إلا كانت بينيفيس كدار هنايا مع لي شارج، كانت بيرت كدار مع لي برودوي. وبالنسبة لي برودوي عندنا برودوي ديكسبلواتاسيون، برودوي فينونسيي اي برودوي نون كورون. بالنسبة لا ستركتور دو سي بي سي، لي كونت دو شارج دو بلان كونطابل ماروكان لا كلاس 6، لي شارج كلهم كيبداو بالنيميرو 6. 100 شارج ديكسبلواتاسيون لا ريبريك 61. شنو هما هاد لي شارج ديكسبلواتاسيون؟ Les charges d'exploitation, elles se composent des différentes charges liées à l'activité de l'entreprise. هما كاع داكشي اللي كتخسر الشركة وعندو علاقة مع ديك لاكتيفيتي لاكتيفيتي هي النشاط ديال الشركة، عندو علاقة ديريكت مع النشاط ديال الشركة، c'est-à-dire relative à l'exploitation. كيكون عنده علاقة مع الاستغلال، شنو كتستغل هاديك الشركة. لي شارج فينونسيير كيكونوا في لا ريبريك 63. ce sont des charges de nature financière بحال مثلا لي زانتيري الى لي سكونت الى اسكونتيتي شي واحد شي افي دو كوميرس. عندنا لي شارج نون كورونت لا ريبريك 65. هاد لي شارج نون كورونت ce sont des charges non liées à l'activité de l'entreprise، ما عندهم حتى شي علاقة مع النشاط ديال الشركة. مثلا كتلقى واحد البروسي، واحد البيناليتي، ما خلصوش واحد الحاجة في الوقت ديالها، كيكونوا دي شارج نون كورونت غير اعتيادية. يقدر هاد العام نخلصوهم، يقدر العام الاخر والعام اللي موراه والعام اللي موراه ما نخلصوهمش، ماشي كل عام ولا كل شهر كنخلصوهم، غير اعتيادية. وعندنا l'impôt sur les résultats l'IS كنا عارفينها. cette rubrique se compose des impôts dus par l'entreprise، داكشي اللي كتخلص l'entreprise. les comptes de produits de plan comptable marocain كلاس 7 كلهم لي كونت ديال البرودوي كيبداو ب 7. لي برودوي عندنا ثلاثة ديال لي جونغ ديال لي برودوي. عندنا برودوي ديكسبلواتاسيون la rubrique 71. Il se compose de différents produits liés à l'activité de l'entreprise كيكون عندهم علاقة مع النشاط التجاري ديال الشركة. Les produits financiers, il s'agit essentiellement de revenus de titres كيتكونوا غالبا أكثرية من داك العائدات ديال لي تيتر اللي كنشريو
لي تيتر اي فالور دو بلاسمون ملي كنشريو شي حاجه ومن بعد 3 شهور ولا عام ولا عامين كناخدو داك لا صوم اللي حطينا النهار الاول بلس لي زانتيري دو غان دو شونج انتيري اون فافور دو لونتربريز ايتترا. وعندنا لي برودوي نون كورون لا ريبريك 75. هاد لي برودوي نون كورون حتى هما كيكونوا نون ليي على ليكسبلوطاسيون دو لونتربريز غير اعتياديين. نقدروا نحققوا هاد العام واحد البرودوي نون كورون ولكن 5 سنين ولا 7 سنين قبل ما عمرنا ما حققناه، يعني ماشي دايما كنحققوا، مرة فين كنحققوا داك لي برودوي نون كورون. باش نفهموا مزيان هذا السي بي سي غادي نحاولوا نخدموا دي زيكزيرسيس دابليكاسيون. عندنا هنا اول اكزرسيس on considère la balance de contrôle de l'entreprise Sagetel établie le 29/7/2000 tel indiqué à la page 37. Présentez le compte de produits et charges de l'entreprise Sagetel au 29/7/2000. هي la balance de l'entreprise Sagetel عاطينها لينا au 27/2000 les numéros de compte, les comptes, les totaux, les soldes, soit débiteurs ou bien créditeurs. دابا قالوا لنا من هنا من هاد لا بالونس خاصنا نصاوبو لو سي بي سي. لو سي بي سي عندنا كيتكون لو سي بي سي كيتكون من لي برودوي ديكسبلوطاسيون. عندنا لي برودوي ديكسبلوطاسيون يكونوا فيهم لي فون وكاع لي برودوي اللي كتحقق العائدات اللي كتحقق الشركه. ومن بعد عندنا لي شارج ديكسبلوطاسيون المصاريف اللي كتحمل الشركه. وهاد لي برودوي اي لي شارج ديكسبلوطاسيون كيكونوا 61 و 71. مثلا فون دو مارشانديز كتكون كنشوفوا كاع لي مونطون اللي كاينين في البوست 711 كاع لي كونط اللي كيبداو ب 711 كندخلوهم هنايا 712 كندخلوهم في هادي. هادوك بجوج لازمناهم لبعضياتهم كيعطيونا لو شيفر دافير. من بعد كنزيدو عليهم لا فارياسيون دو ستوك سوا كتكون نيجاتيف ولا بوزيتيف. immobilisation produite par l'entreprise elle-même, subvention d'exploitation, autres produits d'exploitation, reprise d'exploitation et transfert de charge. كيعطيونا التوتال. لي شارج ديكسبلوطاسيون عاوتاني كنحطو هنايا لي زاليمون كل حاجه كنحطو المونطون ديالها. الا درنا برودوي ديكسبلوطاسيون موان شارج ديكسبلوطاسيون كيعطيونا الريزولطا ديكسبلوطاسيون. من بعد كيكونوا عندنا لي برودوي فينونسيي اي لي شارج فينونسيي. كنديرو برودوي فينونسيي موان شارج فينونسيي كيعطيونا الريزولطا فينونسيي. الريزولطا فينونسيي اللي هي بي مع الريزولطا ديكسبلوطاسيون اللي هي ا الا جمعناهم مع بعضياتهم كيعطيونا ريزولطا كورون. من بعد كنشوفوا لي برودوي نون كورون لي برودوي اللي ما كنحققوهمش بطريقه اعتياديه كيكونوا غير مره ولي شارج نون كورون حتى هما اللي ما كيتحققوش دائما. كنديروا برودوي نون كورون موان شارج نون كورون ماشي شارج فينونسي شارج نون كورون كيعطيونا الريزولطا نون كورون 5 توتال 5 موان توتال 6 كيعطيونا الريزولطا نون كورون. الا خدينا الريزولطا كورون اللي هي سي بلس الريزولطا نون كورون اللي هي دي كتعطينا الريزولطا افون امبو. قبل ما نحيدو منها لامبو كنحيدو منها لامبو كتعطينا الريزولطا نيت هو داكشي اللي حققنا في هداك العام. دابا غنرجعو ليكزامبل ديالنا اللي هو لونتربريز ساجاتيل. عندنا كابيتال سوسيال 100,011 هذا ماشي كونط دو برودوي ولا دو شارج. 1400 كذلك 2300 2340 3111 3421 4411 51 41 51 61. هادو دي كونط دو سيتوياسيون ماشي دي كونط دو ريزولطا. لي كونط سيتوياسيون هما لي كونط اللي كيكونوا في البيلون. لي كونط دو ريزولطا هما اللي كيكونوا في السي بي سي كيكونوا بادين ب 6 و ب 7.
بالنسبة للونتربريز ساجاتيل عندنا vente de marchandises, achat de marchandises, achat non stocké, location, vente de marchandises عندنا 13000 غادي نديروه هنايا 13000. عندنا achat de marchandises, هي achat revendu de marchandises فيها 7000 ها هي 7000 نديرو هنايا 7000. من بعد عندنا achat non stocké de matières et fournitures فيها 2600 نديروها هنايا 2600 achat consommé de matières et fournitures. من بعد عندنا location et charges locatives البوست ديالها هو 613 ها هي 613 غنحطوه هنايا ها هي هنا. اوتر شارج اكسترن كيكون فيها 613 و 614 كاع لي كونط اللي كيبداو ب 613 و 614 هنا غادي نديرو 5000. هادو هما 4 ديال لي كونط اللي عندنا 4 ديال لي كونط اللي عندنا ديال لونتربريز ساجاتيل. ما عندناش التوتال ديال لي برودوي هو 13000 التوتال ديال لي شارج هو 14600 الا درنا التوتال ديال لي برودوي 13000 موان 14600 هي موان 1600 يعني عندنا واحد الريزولطا ديكسبلوطاسيون اللي هي نيجاتيف. عندنا داكشي اللي كندخلو قل من داكشي اللي كنخسر. نمشيو لي برودوي فينونسي ولا شارج فينونسي ما عندناش في هاد ليكزامبل هذا ما غنديرو فيهم حتى حاجه. الريزولطا كورون كتبقى هي موان 1600 لي برودوي اي لي شارج نون كورون حتى هما ما عندناش غتبقى الريزولطا موان 1600 امبو سور لو ريزولطا ما عندناش الريزولطا هي موان 1600. هذا ليكزامبل الاول. غندوزو ليكزامبل الثاني. ليكزامبل الثاني قال لنا les éléments du CPC de l'entreprise Bilani au 31/12/2001 se présentent comme suit. عندنا autre produit d'exploitation. autre ها هو هذا هو l'exemple الثاني. autre عندنا أول élément autre produit d'exploitation. هنايا ها هي autre produit d'exploitation. هنايا غادي نديرو 49400. عندنا من بعد vente de marchandises 1,731,000 vente de marchandises 1,731,000 30. عندنا achat consommé de matières et fournitures 1,10,300 والvariation de stock des produits هي moins 15,000. variation de stock des produits هي moins 15,000 غنحطوها هنايا. وعندنا achat consommé de matières et fournitures هي 1,010,000 غنحطوها هنايا 1,010,300. وعندنا autre charge externe 262,000 ها هي 262,000 مع autre charge externe. من بعد عندنا impôt et taxe فيها 78,000 ها هي impôt et taxe le poste 616 فيها 78,000. من بعد عندنا charge personnel 253,000 ها هي 253,000 كاينه في لو بوست 617 الا شفتو البلان كونطابل قلبتو على 617 تلقاوها هي لي شارج دو بيرسونيل. من بعد عندنا اوتر شارج ديكسبلوطاسيون 64,000 اوتر شارج ديكسبلوطاسيون 64,000 و لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون 115,000 دوطاسيون d'amortissement et de provision. عندنا التوتال ديال لي برودوي هو 1,765,400 والتوتال ديال لي شارج 1,782,300.
دونك الريزولتا ديكسبلوطاسيون هي 1,765,400 موان 1,782,300 غتعطينا واحد لا فالور اللي هي نيجاتيف، حيت هذا صغر من هذا 82 قل من 65. عندنا الريزولتا نيجاتيف، ريزولتا ديكسبلوطاسيون. غادي ندوزو من بعد لي برودوي اي لي شارج فينونسي، نشوفو واش عندنا هنايا. عندنا لي برودوي فينونسي، عندنا 14000 هنا، حيت ما قالوش لينا هاد لي برودوي ديالاش، غادي نحطوهم في هنايا اي بلاصه بغينا. هادي يا اما في هاد البوست 732 733 اي واحد غادي نديروها مثلا هنا 14000. وعندنا لي شارج فينونسيي هما 27000. عاوتاني الريزولتا فينونسي حتى هي نيجاتيف، حيت لي برودوي قل من لي شارج. 14000 موان 27000 هي موان 13000، الريزولتا نيجاتيف. الريزولتا كورون هي هاد موان 16900 اللي خرجت لنا في الاول زائد موان 13000 هي موان 29900. نشوفو لي برودوي اي لي شارج نون كورون، ما عندناش. دونك هنايا لي برودوي نون كورون عندنا زيرو، هاهي زيرو، و لي شارج نون كورون حتى هما زيرو، مفيهم حتى حاجة. ريزولتا افون امبو هي موان 29900، ما عندناش لامبو في لو ريزولتا، دونك غتبقى هي موان 29900. ندوزو ليكزومبل نيميرو 3. l'exemple numéro 3. L'exemple numéro 3 هذا شوية طويل. Au 31/12/2000, après écriture d'inventaire, l'entreprise Sangma vous fournit les renseignements suivants: achat de marchandises, variation de stock, rabais des ressources, Présentez le compte de produits et charges CPC de l'entreprise Sangma au 31/12/2000 selon le modèle normal, sachant que l'impôt sur les résultats s'élève à 2,700,000 dirhams. أول حاجة غادي نشوفو عندنا نبداو بلي برودوي، عندنا لي برودوي هما الأولين هنايا. نبداو بلي برودوي، نعمرو لي برودوي هما الأولين. هنايا كلشي كيبدا بسيس 6 6 6 6 حتى لهنايا. عندنا فون دو مارشانديز أو ماروك 7,320,000. وعندنا رابي ريميز et ressources accordées par l'entreprise 71,000. إلا بغينا l'achat revendu ou la consommé، ها هي واحد القاعدة، achat revendu ou consommé كتساوي achat revendu ou consommé كتساوي achat moins variation de stock moins les 3 heures، والفارياسيون دو ستوك كتساوي ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال. في هاد الحالة عندنا لي فون دو مارشانديز. لي فون دو مارشانديز عندنا لا فالور ديالهم هي 7,320,000، ولكن افيك 71,000 ديال رابي ريميز اي ريسورس اكوردي بار لونتربريز. اذا لي فون دو مارشانديز اللي بعنا راه غتكون هي بلوس 7,320,000 ناقص 71,000، حيت هاديك 71,000 اكورديناها للكليون ديالنا، نقصناها عليهم، خصنا نقصوها هنايا، مخصهاش تكون مع لي فون. غتعطينا 6,929,320. عندنا عاوتاني هادي في البوست 711. ها البوست 711 فيه هادي وفيه هادي، ها هي كيبدا ب 711 هادو بجوج. دابا غندوزو ل 712 فون دو برودوي دو سيرفيس برودوي او ماروك، فون دو برودوي اكسيسوار، بجوجهم غادي نديروهم هنايا هاد البلاصة 712 حيت كيبداو ب 712. عندنا بلوس 3,500,000 بلوس 376,300 غتعطينا التوتال 3,876,300. يعني في الشيفر دافير اللي حققنا هو 10,805,620. دابا هادو لي برودوي.
نكملو لي برودوي. عندنا هنا واحد الروبريز، هاهي برودوي ديكسبلوطاسيون كيبدا ب 71. هاهي كاع هادشي اللي كاين هنا، هاهي كاين هنا غير 61. هنا 61 اللي كيبدا ب 61 وهنا اللي كيبدا ب 61. عندنا هذا 7196 كيبدا ب 71 فيه 24630 ريبريز غادي نديروها هنايا 24630. إذا التوتال ديال لي برودوي هو 10,830,250 درهم. ندوزو دابا لي شارج. لي شارج عندنا أول حاجة أشا ريفوندي دو مارشونديز. شحال حنا شرينا ديال المارشونديز؟ شرينا 1,800,000. هاهي 611. هنا في هاد أشا ريفوندي دو مارشونديز 611 البوست هو 611. كاع داكشي اللي كيبدا ب 611 غنديروه هنا. عندنا واحد، هذا جوج، هذا ثلاثة. دونك عندنا 1 بلس 1,800,000 achat de marchandises. عندنا من بعد variation de stock de marchandises هي غادي نديرو 2 moins 286,540 moins rabais remise et retour obtenu sur achat de marchandises. داكشي اللي خديناه لي رابي و لي ريميز اللي خديناهم على لاشا ديال داك لي مارشونديز خاصها تنقص من لا فالور ديال الاشا دو مارشونديز حيت ما خلصناهاش. لا فالور ديالها هو 95,820. 95,820. إذا لا فالور ديال أشا ريفوندي دو مارشونديز هي 1,417,640. القاعدة باش خدمت هنا هي هادي، أشا ريفوندي ولا كونسومي كتساوي داكشي اللي شرينا موان الفارياسيون دو ستوك موان داك لي رابي لي ريميز لي روستور اللي خديناهم مني شرينا داكشي. هذه هي باش خرج 1,417,640. ولكن هاد المونطون خاصو يكون هنايا أشا دو مارشونديز ماشي أشا كونسوم. هادشي راه أشا دو مارشونديز. عاد باش غادي ندوزو ل 612 اللي هي أشا كونسومي دو ماتير أو فورنيتور. عندنا أشا دو فورنيتور نون ستوكابل 80,400 وهادي أشا دو فورنيتور 95,600. إذا غادي نزيدوهم مع بعضياتهم حيت بجوجهم كيبداو ب 612. غادي نديرو زائد 80,400 زائد 95,600. من بعد غادي ندوزو ل 613. ها هي فيها جوج، فيها هادي وفيها هادي. نديرو 126,300 زائد 75,000. ندوزو عاوتاني ل 616. 616 هنا كتكون عندنا 613 و 614. إذا زدنا 126,300 زائد 75 غنزيدو حتى هادو ديال 614 3000 زائد 9000 زائد 103,850. هادو كلهم داخلين اوترو شارج اكسترن. المجموع ديالهم هو 317,150. دابا غندوزو ل 616 امبو اي تاكس. امبو اي تاكس اللي كيبداو ب 616 كاين عندنا هذا وهذا جوج. غادي نديرو هنا زائد 268,680 زائد 3,800. ندوزو ل 617 لي شارج دو بيرسونيل. كاين هادي وكاين هادي 670,000 زائد 670,000 زائد 217,500. Autre charge d'exploitation 618 ما كايناش. هنا عندنا 617 هنا 619 غندوزو نيشان هنايا دوطاسيون اللي هي 619 كتبدا ب 619 فيها 72,300 زائد ها هي 72,300 زائد هادي 47,400. 47,400
دابا درنا لي برودوي ها هما، الشيفر دافير هو هذا زايد هذا كيعطينا هذا. لي شارج إلا جمعناهم كلهم غادي يعطونا 3,190,470. إلا نقصنا 10,000,000 من 130 250 ناقص 3,190,470 غتعطينا واحد الريزولتا ديكسبلوطاسيون بوزيتيف. علاش؟ حيت 10,000,000 كبر من 3,000,000. دابا لقينا الريزولتا ديكسبلوطاسيون بوزيتيف مزيان رابحين 7,639,780 راحنا رابحين. دابا غادي ندوزو لي برودوي اي لي شارج فينونسي اللي كيبداو ب 63 و 73. غنبداو هنايا نبداو بلي برودوي حسن هما الاولين ها هما. عندنا ريفوني هادي 732 هاهي 732 كاين هنايا 732 فيها 50,800. هادي هي اللي كتبدا ب 73. دونك سالينا مع لي برودوي فينونسي. نمشيو لي شارج فينونسي. لي شارج فينونسي كيبداو ب 63. ها هي 63 ها واحد ها جوج ها ثلاثة. عندنا الأولى 631 كتبدا ب 631 غادي نديروها هنايا. ها هي 631 فيها 25,000. عندنا الثانية 638 فيها 42,110. 42,110. وعندنا الثالثة 639 كاينة هنايا 10,823. 10,823. إذا الريزولتا فينونسي عندنا هي 50,800 ناقص 77,000. 77,000 هي 25,000 زائد 42,000 زائد 10,000. لي شارج 77,000 لي برودوي 50,000. إذا لي برودوي قل من لي شارج دونك الريزولتا غتكون عندنا نيجاتيف. هاهي ناقص 27,133. هادي غير ريزولتا فينونسي، الريزولتا ديال ديك المعاملات المالية اللي قامت بها الشركة. إلا بغينا الريزولتا كورون غادي نديرو هاد الريزولتا فينونسي اللي هي أ زائد الريزولتا فينونسي اللي هي بي. ها هي سي كتساوي أ زائد بي. الريزولتا كورون هي 7,612,647. دابا غادي ندوزو لي برودوي و لي شارج نون كورون. لي برودوي نون كورون كيبداو ب 75. غنشوفو هاهي كاينة غير وحدة prix de cession des immobilisations corporelles 18,000. هاهي غنديروها هنايا 18,000. معندناش شي حاجة أخرى كتبدا ب 75. دونك ندوزو لي شارج. لي شارج اللي كيبداو ب 65 عندنا غير هادي الفينا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي بي فيها 12,000. غادي نحطوها هنا. هاهي الفينا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل فيها 12,000. لي برودوي نون كورون عندنا 18,000 و لي شارج نون كورون عندنا 12,000. إذا الريزولتا نون كورون غتكون هي 18,000 موان 12,000. 18,000 كتر من 12,000. إذا الريزولتا غتكون بوزيتيف. ها هي 6,000. ومن بعد غتكون عندنا الريزولتا افون امبو اللي هي هاد الريزولتا كورون اللي لقينا فيها 7,612,647 زائد هاد 6,000 غتعطينا 7,618,647 درهم. مازال موصلناش الريزولتا نيت حيت خاصنا نديرو لامبو سير ريزولتا. خاصنا هاد الريزولتا اللي خرجت لينا نقصو منها لامبو باش يعطينا الريزولتا نيت. لامبو قالوا لينا هو sachant que l'impôt sur les résultats s'élève à 2,700,000. دونك هنا خصنا نديرو 2,700,000. هنا راني داير فورمول. إلا بغينا هاد الريزولتا هادي 4,918,000 اش كندير زائد 7,618,647
647 ناقص 2,700,000 كتعطينا هاد الريزولطا هذا. أنا كندير فورمول كتبقى لا ميم هي هاديك. دونك هادي هي الريزولطا ديالنا، هذا هو السي بي سي. كنحطو الطابلو ديالنا في الأول لي برودوي ديكسبلوطاسيون هما هادو، ومن بعد لي شارج ديكسبلوطاسيون كنقصو لي برودوي ديكسبلوطاسيون من لي شارج ديكسبلوطاسيون كيعطيونا الريزولطا ديكسبلوطاسيون. من بعد كنحطو لي زيليمون ديال فينونسيي لي برودوي فينونسيي ولا شارج فينونسيي، وكنقصو لي برودوي فينونسيي كنقصو منهم لي شارج فينونسيي كيعطيونا الريزولطا فينونسيي هي هادي. من بعد هذا الريزولطا فينونسيي اللي خرجت لينا كنزيدوها على هاد الريزولطا ديكسبلوطاسيون اللي خرجت لينا في الاول، كيعطيونا بجوج الريزولطا كورون كنحطوه هنا. من بعد عاوتاني كنشوفو لي برودوي كورون كنحطوهم هنا كيكونوا مستفين. هذا هو الموديل ديال سي بي سي، ما كيتبدلش دائما، هو هذا لو ميم ما كيتبدلش. الا لاحظتوا دابا راه خدمنا 3 ديال لي زيكزارسيس وباقي لو ميم خدامين فيه هو نفس. وكنقصو من هاد لي برودوي هاد لي شارج نون كورون كيعطيونا هاد الريزولطا نون كورون، كنزيدو عليه هاد الريزولطا كورون كتعطينا الريزولطا افون امبو. هاد افون امبو كنقصو منها لامبو كتعطينا الريزولطا نيت، هي النتيجة الصافية اللي حققت الشركة هذاك العام. ندوزو ليكزارسيس نيميرو 4. L'exercice numéro 4, au 31/12/2000, après les écritures d'inventaire de l'entreprise sociale, le grand livre fournit les renseignements suivants. هما هادو les éléments اللي عطينا. السؤال présenter le compte de produits et charges de l'entreprise sociale au 31/12/2000. غادي نجيو هنا غادي نبداو بلي برودوي كيما موالفين. لي برودوي كيكون فيهم لي فونت دو مارشانديز، لي فونت دو مارشانديز، وعندنا من بعد منهم عندنا رابي ريميز اي ريستور اكوردي بار لونتربريز. قلنا فونت دو مارشانديز خصنا نحيدو من هذاك لي ريميز ولا رابي وريستور اللي خدينا من شرينا ديك السلعة. اذا فونت دو مارشانديز غتكون هي 1,800,000 ناقص هذيك 10,000 اللي خديناها نقصوها لينا ما خلصناهاش افيكتيفمون. دونك كتولي عندنا فونت دو مارشانديز هي 1,790,000. Variation de stock, immobilisation produite par l'entreprise elle-même, subvention d'exploitation, autres produits d'exploitation et les reprises d'exploitation. ما عندناش في هاد ليكزومبل، غنخليو داك البلايص ديالو خاويين هنايا. دونك الشيفر دافير ديالنا هو هذا 1,790,000. غندوزو لي شارج ديكسبلوطاسيون. لي شارج ديكسبلوطاسيون عندنا 880,000 achat de marchandises، وملي شرينا هاد 880,000 خدينا واحد 2000 درهم ديال الرميز. اذا دابا فاش غادي نجيو هنايا بلاصه achat و vente de marchandises ما خصناش نديرو هاد 880,000 كلها، خصنا نقصو منها ديك 2000 حيت ديك 2000 عطاوها لينا زعما خلصناها. مشيتي تشري واحد السلعه قالولك هاد السلعه قلتي ليهم مثلا عطاوني 500 بياسه من هاد البرودوي هذا، جمعوا الطوطال لقاوه كيساوي 880,000. من لقاو 880,000 قال لك ديك الكوميرسيال راه ما غاديش نحسب لك 880,000، غنحسب لك غنقص لك واحد 2000 درهم حيت انت كليان ديالنا. اذا مني خصنا نجيو هنايا للسي بي سي بلاصه اشار فوندي دو مارشانديز ما خصناش نديرو 880,000 كلها، حنا راه ما خلصناش 880,000 كلها، خلصنا 880,000 ناقص 2000 درهم اللي هي 878,000. achat consommé de matières et fournitures، ها هي عندنا achat de fourniture وهذه achat de fourniture عندنا 15,000 بلس 5,000 بلس 15,000 بلس 5,000. من بعد نمشيو لأوتر شارج اكسترن عندنا فيها بلس 25,000 بلس 8,000 بلس 12,000 بلس 30,000.
هادو كلهم اوتر كاينين في اوتر شارج اكسترن. هنا عندنا امبو اي تاكس خصنا نحطوه في بلاصتو، ها هي امبو اي تاكس. امبو اي تاكس فيها 80,000 درهم. ريمونيراسيون دو بيرسونيل و لي شارج سوسيال بجوجهم كيدخلو لي شارج دو بيرسونيل. عندنا زائد 100,000 زائد 20,000 هي 120,000. لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون اوتر شارج ديكسبلوطاسيون معندناش غنخليوها خاوية، غنهبطو لو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون عندنا ها هي 35,000. دابا سالينا مع لي شارج ديكسبلوطاسيون. عندنا لي شارج ديكسبلوطاسيون هما هادو، التوتال ديالهم هو 1,208,000 و لي برودوي عندنا 1,890,000. لي برودوي كبر من لي شارج، اذا غادي نحققو واحد النتيجة ايجابية اللي هي هادي 582,000. كيفاش لقيناها؟ درنا هاد 1790 ناقص هاد 1208 كنديرو التوتال ديال لي برودوي هو هذا ناقص التوتال ديال لي شارج، خرجت لنا 582,000. مزيان. ندوزو دابا لي برودوي و لي شارج فينونسي نشوفوهم واش كاين عندنا. وصلنا قبيله لهنايا انتيري، وصلنا لدوطاسيون ديكسبلوطاسيون. هنا عندنا انتيري دي زومبران اي ديت. هاد انتيري راه شارج فينونسي خاصنا نديروها هنا. شحال فيها؟ فيها 6,000. لي برودوي فينونسي ما عندناش. هاد الفين ا سي اون شارج نون كورونت. غندوزو لي برودوي اي لي شارج نون كورونت. هاهي الفين ا ها هي كنحطوها في بلاصتها. شحال عندنا فيها؟ فيها 18,000. واخيرا عندنا البري دو سيسيون دي زينوميناسيون كوربوريل فيها 32,000. البري دو سيسيون ها هي نديروه هنا. كل حاجه كنحطوها في بلاصتها. هداك السي بي سي ما كيتبدلش، كيتبدلو غير الارقام. الله اكبر، كيتبدلو غير الارقام. هنا لي برودوي فينونسي ما عندناش، زيرو. ها هي زيرو، ما كاين حتى حاجه. لي شارج فينونسي عندنا 6,000 ها هما. الا درنا زيرو موان 6,000 هي موان 6,000، اذا الريزولطا فينونسي خرجت لنا نيجاتيف. الا زدناها على 582 ناقص 6000 غتعطينا 576,000. 576,000 ها هي الريزولطا كورون. الريزولطا نون كورون عندنا 32,000 ها هي التوتال ديال لي برودوي نون كورون موان التوتال ديال لي شارج نون كورون اللي هي 18,000 غتعطينا 14,000. اذا غادي نديرو 576,000 زائد هاد 14,000 باش كتعطينا الريزولطا افون امبو اللي هي 590,000. 590,000 هنا معطاوناش لامبو سي لو ريزولطا، اذا غادي يكون زيرو، غنحطو زيرو. اذا الريزولطا ديالنا نت الصافية هي 590,000 درهم. ندوزو l'exemple numéro 5. De la balance avant inventaire au 31/12/2001 de la maison Ben Ali, on extrait les renseignements suivants. Les numéros de compte, les comptes, solde débiteur ou le créditeur. Présenter le compte de produit en charge de l'entreprise Ben Ali selon les normes du plan comptable marocain, modèle normal, en supposant que l'impôt sur les bénéfices s'élève à 690,000. لي نورم ديال البلان كونطابل ماروكان هما هادو باش كنخدمو، هما هادو برودوي ديكسبلوطاسيون هما هادو، لي شارج ديكسبلوطاسيون هما هادو. نديرو برودوي موان شارج كيعطينا الريزولطا ديكسبلوطاسيون، كندوزو لي برودوي فينونسيي موان لي شارج فينونسيي كيعطيونا الريزولطا فينونسيي، كنزيدوها على الريزولطا ديكسبلوطاسيون كيعطينا الريزولطا كورون. هادشي الا شديتو البلان كونطابل ديالكم، الا كان عندكم داك ليكزومبل ديال البلان كونطابل اللي حمر اللي مكتوبه فيه بلان كونطابل جينيرال ماروكان، راه كاين كاع لي زيتوديون ديال ليكونومي غتلقاو البلان هاد السي بي سي
الموديل ديالو كاين في لاباج 48 في الاخر ديال البلان كونطابل. الا مشيتي لاباج 48 غتلقى الموديل ديال البلان كونطابل ماروكان راه كاين في لاباج 48 و 49 الكماله ديالو 49. هو هذا النيت اللي خدامين به في هاد لي زيكزارسيس. اذا نبداو على بركه الله في هاد ليكزارسيس. اول حاجه كنشوفو هما لي برودوي ديكسبلوطاسيون اللي كيبداو ب 71. اللي كيبداو ب 71 عندنا هادي وهادي جوج فون دو مارشونديز فيها 9 مليون، وداك لي رابي ريميز الرسور اللي خدينا ملي شرينا هادشي فيهم 10 مليون. يعني شحال شرينا حنايا؟ شرينا 9 مليون بلس 9 مليون ناقص داك 10 مليون، ما خلصناش ديك 9 مليون كلها، نقص لينا منها واحد 10 مليون درهم حيت حنا كنشريو من عندو بزاف، ولا حيت ديك السلعه ناقصه شويه من الكاليتي، ولا شوف لا ريزون علاش. عندنا هاد لي برودوي ديكسبلوطاسيون اللي كيبداو ب 71 كاين عندنا غير هذا وهذا. دابا غادي ندوزو لي شارج ديكسبلوطاسيون. لي شارج ديكسبلوطاسيون كيبداو ب 61. هاهي عندنا اول حاجه اشا دو مارشونديز، القيمه ديالها 6 مليون و 900 الف، وعندنا حتى الفارياسيون دو ستوك، وعندنا لي رابي ريميز. الا بغينا اشا دو مارشونديز نت اش كنديرو اشا دو مارشونديز، شفناها في هاد القاعده. ها هي كدير اشا موان الفارياسيون دو ستوك موان لي 3 ار. حنا عندنا في ها هي لاشا شحال فيها؟ لاشا فيها 6 مليون 900 ميل، غنديرو موان 150 ميل ديال الفارياسيون دو ستوك موان 30 ميل. 30 ميل ديال رابي ريميز اوبن غتعطينا 6 مليون و 720 الف درهم. هادشي هو اللي شرينا حقيقة ريال. ندوزو هاد واحد 611 دوزناهم، دابا غادي ندوزو 613. 613 و 614 قلنا كيتجمعو بجوجهم في بلاصة وحدة. ها هي 613 كاينين اوتو شارج اكسترن نحطوهم هنا، زائد 60,000 زائد 100,000 زائد 30,000. إذا التوتال ديال اوتر شارج اكسترن عندنا هو 190,000. ندوزو لي زامبو اي تاكس. امبو اي تاكس كيبداو ب 616. عندنا اللي كيبداو ب 616 كاينه غير هاد فيها 20,000، غادي نديرو 20,000 هنايا. من بعد غادي ندوزو لشارج ديال بيرسونيل كيبداو ب 617. ها واحد عندنا غير وحده فيها 100,000 ريمينيراسيون ديال بيرسونيل 100,000. ها هي 100,000 نحطوها في بلاصتها. من بعد عندنا هادو اللي كيبداو ب 619 لي دوطاسيون، ها واحد وها جوج وحده فيها 180,000 وحده فيها 40,000 لي دوطاسيون نحطوهم هنايا. ها هي بلاصة لي دوطاسيون اللي كيبداو ب 619. عندنا كتساوي بحال درتي تساوي بحال درتي زائد اكسل، بحال زائد بحال تساوي 180,000 زائد 40,000. نتوما غتكونو خدامين بالكالكولاتريس غديرو 180,000 زائد 40,000 غتعطيكم 220,000. هذا هو التوتال ديال لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. دابا هذا هو الشيفر دافير اللي حققنا. التوتال ديال لي برودوي هو هذا 8 مليون و 990,000. التوتال ديال لي شارج هو 7 مليون و 250,000. عندنا 8 مليون كبر من 7 مليون، اذا الريزولطا ديكسبلوطاسيون ها هي خرجت لنا بوزيتيف مزيانه. خرجت لنا بوزيتيف هي 1 مليون 740. ندوزو لي برودوي فينونسيي و لي شارج فينونسيي نشوفوهم واش عندنا. لي برودوي و لي شارج فينونسيي كيكونوا بادين ب 63 ولا 73.
نشوفو هنايا واش عندنا 63 و 73. ها هي 63. انتيري دي زومبران اي ديت، هادي شارج غادي نديروها هنايا فيها 60,000 درهم. 60,000 درهم نحطوها هنا. 73 كاع ما عندنا، إذا معندناش لو برودوي فينونسي، إذا الريزولطا فينونسي نيجاتيف، خسرنا 60,000 وما دخلنا تا حاجة. إلا زدنا هاد 1,740,000 ونقصنا منها هاد 60,000 اللي كانت خاصانا، الريزولطا كورون غتولي هي 1,680,000. من بعد غادي ندوزو لي برودوي و لي شارج نون كورون. لي برودوي و لي شارج نون كورون كيبداو ب 65 و 75. غنشوفو 65 واش عندنا، 61 61 63. ها 65 الفينا فيها 20,000. الفينا ها هي فيها 20,000. نشوفو 75 واش عندنا، ها هي 75. بريتسيسيون دي زيموبليزاسيون فيها 80,000. إذا غادي نديروها هنا 80,000. عندنا لي برودوي 80,000 و لي شارج 20,000. إلا درنا 80 ناقص 20 هي 60، هي الريزولطا نون كورون. ها هي الريزولطا كورون كانت خرجت لنا 1,680,000. إلا زدنا عليها 60,000 غتخرج لنا هي 1,740,000. هذه هي الريزولطا افون امبو. هنا قالك اون سيبوزون، دابا خصنا هنا هذه هي الريزولطا افون امبو 1,740,000. قالك l'impôt sur le résultat ها هو en supposant que l'impôt sur les bénéfices s'élève à 690,000. هنا خصنا نحطو 690,000 هو لامبو. إذا الريزولطا الصافية، الريزولطا نت، النتيجة الصافية غتبقى لينا هي 1,050,000. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد السي بي سي. خدمنا 5 ديال ليكزارسيس، مازال ان شاء الله نخدمو دوطر اكزارسيس، 5 ديال لي زوطر اكزارسيس باش تفهموا مزيان هاد السي بي سي. السي بي سي راه واحد الطابلو كيتعاود، il suffit باش يكونوا عندك لي زيليمون فونت دي مارشونديز شحال فيها، كتنقص منها لي رابي ريميزي ريستورن، كتعطيك الفونت دي مارشونديز اللي هي ريال، لاشا ريفوندي حتى هي كتنقص منها داك الفارياسيون دو ستوك و لي رابي اللي كنتي خديتي. كدير لي برودوي ديكسبلوطاسيون موان لي شارج ديكسبلوطاسيون كيعطيوك الريزولطا ديكسبلوطاسيون. ها هي من بعد كتشد عاوتاني لي برودوي فينونسي اللي كيبداو ب 63 و 73. كدير هادوك اللي كيبداو ب 73 ناقص اللي كيبداو ب 63 كيعطيوك الريزولطا فينونسيي. كتزيدها على داك الريزولطا ديكسبلوطاسيون اللي خرجت لك في الاول كتعطيك الريزولطا كورون. من بعد عاوتاني كتشوف لي برودوي نون كورون و لي شارج نون كورون، كدير برودوي موان شارج كيعطيوك ريزولطا نون كورون، كتزيد عليه هذاك الريزولطا الكورون اللي خرجت لك في الاول كتعطيك الريزولطا افون امبو، كتنقص من هذاك لامبو كتعطيك الريزولطا نيت اللي هي النتيجة الصافية ديال داك ليكزارسيس اللي خدام عليه نتايا. تحترموا هاد لي بوست وهاد لي ريبريك، كل حاجة تحطها في البلاصة ديالها، تراسي الطابلو ديالك وتحط كل إليمون في البلاصة ديالو، كتبقى كاستيون ديال الكالكول هادي بلوس هادي موا هادي حتى في الاخر كتخرج لك الريزولطا نيت. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي زيكزارسيس. كما قلت لكم مازال ان شاء الله نعاودو نخدموا دوطر اكزارسيس، 5 ديال لي زيكزارسيس اخرين ديال لابليكاسيون باش تفهموا مزيان هاد السي بي سي. الا كانوا عندكم شي اسئله كتبوهم لي لتحت في لي كومونتير، وما تنساوش ديروا ابوني وديروا جيم باش تشجعونا باش ان شاء الله نخدموا معاكم دوطر شابيتر ان شاء الله ديال الكونطابيليتي جينيرال. دمتم في رعاية الله، الله يسر اموركم.